بارك الله بارك الله، مليح الخوت. سير خلي اطلع، خلي اطلع، خلي اطلع، حيد قاعد اسمح لي. شد هذاك، شد هذاك، سير اطلع الراس. الله، سير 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 سير. اللهم بارك، اللهم يسر، اللهم يسر ولا تعسر. سير خلي اطلع، سير سير اطلع الراس، سير سير. السلام عليكم الخوت، حياكم الله خوتنا وحبابنا. اليوم الخوت راه عندنا جوج متتبعين من فاس. عندنا متتبع تقديت ليه 20 خروف، اللهم بارك، سلعه مليحة ديال عيد الاضحى 2024 ان شاء الله. ومتتبع اخر تقديت ليه 14 خروفه فيها جميع المواصفات، اللهم بارك، ديال الخروفه السردية الحرة. وهذه راه 20 خروف تقديت للمتتبع، تبارك الله راه مليحة. راه انت واحد واحد وراه بالواحد بالواحد. كان اسمه محمد تملي، اسمه محمد. زيد زيد زيد، راه بالواحد بالواحد، راه اسمه محمد هاكاك. زيد زيد، خليها تجي واحد واحد. زيد اسمه محمد، دوز تجي. زيد اسمه محمد بنت. اللهم بارك، تبارك الله، سلعه الخوت، سلعه اللهم بارك. هذه الخوت راه طاحت ب 57 57 و200 ريال الخوت، 2860 درهم، 57 و200. الله يبارك، تبارك الله، 57 و200 ريال، 2860 درهم، تبارك الله، سلعه اللهم بارك، تبارك الله، الله يبارك. خليها تدوز واحد واحد. زيد زيد زيد، قاعد زيد، قاعد قاعد قاعد. بارك الله تبارك الله، ماشي الراس مليح خويا المرضية، الامانة ديالك راه سلعه اللهم بارك. زيد زيد اسمه محمد، راه بارك الله بارك الله بارك الله، الله يبارك الله يبارك الله يبارك، تبارك الله بارك الله، اللهم بارك الخوت. ها الطولة والجريده تبارك الله، وسلعه كلها قرن زواقه المليح تبارك الله، واحد واحد. الله يبارك تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك تبارك الله. زيد راه واحد واحد، زيد راه السعيد. الله يبارك، زيد تبارك الله تبارك الله تبارك الله. اما كاينه المليحه الخوت، طلق هذاك الذي زيد. الله يبارك تبارك الله، ها المليح تبارك الله بارك الله، الله يبارك الله يبارك. اش كاينه اسم محمد مليح، اللهم بارك تبارك الله بارك الله. تحية لسي محمد، الله يعطيك الصحة. اسم محمد اليوم راك مشيت كنت تسوقت تادله، وهادو وراهم لي في الواتساب، قلت لي جيبهم اسم محمد ملاح، والله العظيم هادو خمسة هما. الله يبارك تبارك الله، ملاح تبارك الله. كان هو مسوق قلعه السراغنه وكنت مسوق تادله. اللهم بارك، سلعه مليحة الخوت. هذه راه 20 راس كما شفتوا، ثمن 57 و200، 2860 درهم ثمن، اللهم بارك. والثمن راه جابته الوقت، الثمن راه كاين في السوق الخوت، الثمن راه جابته الوقت. الله يبارك تبارك الله تبارك الله، مليح الخوت، المليح المليح، اللهم بارك تبارك الله، مليح الخوت. الله يبارك الله يبارك تبارك الله تبارك الله تبارك الله، الله يبارك. سير سير، خلينا ندوزو واحد واحد. يلاه سيروا سرجيهم الدراري، سيروا على سير. فاطمي راه باش فاطمي راه يشد الليل ان شاء الله. الله يبارك، سير على بارك الله بارك الله، مليح الخوت. سير خلي اطلع، خلي اطلع، خلي اطلع، حيد قاعد اسمح لي. شد هذاك، شد هذاك، سير اطلع الراس، سير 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 على الله، سير. الله يسر المولى، وتحية الفواسه، والله يدير الخير. متتبع نبقاو نشاركوا معكم الخروفات تا هما ان شاء الله. الله يبارك، سير خلي اطلع، سير. ما تنتبهش اسم محمد بشوي. سردي سردي وليدي رونالدو. تبارك الله، اللهم بارك الخوت، الله يبارك. هذه 14 خروفه، هذه متتبع اخر الفاس، اللهم بارك. هذه 32 و500 باش طاحت الخوت، 32 و500، 1625 درهم، 14 خروفه، الله يبارك فيها جميع المواصفات، اللهم بارك. ما كاينه المليحه الخوت، اللهم بارك تبارك الله تبارك الله، الله يبارك. 32 و500 الخوت كما سمعتوا، تمام. سليعه نقية تبارك الله، ها الورد تبارك الله، الله يبارك. كما سمعتوا الخوت، عندنا في العنوان ديال الفيديو راه عندنا جوج متتبعين، جوج متتبعين، اللهم بارك تبارك الله، الله يبارك. متتبع تقدينا ليه خروفات 14 خروفه، ومتتبع تقديت ليه 20 خروف، الله يبارك تبارك الله، راه المليح، الله يبارك تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك الخوت. اما كاين المليح والنقا. قاعد على جي محمد، زيد راس محمد الحاج شوية، الله يحفظك الله يرحم والديك. زيد زيد زيد، بارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله. ثمن الله يبارك راه 32 و500، راه ثمن زوين الخوت. ان ديال الكسيبه هذه يطلق عليها باغي ما يطلق عليها الفحال هذه حتى شوية الخوت. الله يبارك تبارك الله. لا سير شارجيهم، سيروا على سير، خليها تطلع direct. يلا على الله، سير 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 سير. اللهم بارك، اللهم يسر، اللهم يسر ولا تعسر. سير خليها تطلع، سير سير طلع راسها، سير سير سير، الله يدير الخير، سير اللهم بارك، سير سير الله يبارك، بارك الله. سير حسب حسب واش هما هذوك ناضين. يلا سير على الله يسخر. يلا يعطيك السلامة الفاطمي، الله يسر ليك. الله يبارك الخوت، حنا شرجينا الامانة. فاطمي راه كل متتبع يوصل لي الامانة ديالو، الله يسر الامور، الله يدير خير، الله يسخر المولى، الله يسخر المولى ان شاء الله، الله يسر خويا الفاطمي، الله يدير المول الحوليات، الله يحفظ خويا الفاطمي، يعطيك السلامة. سير الله يسر ليك، وحده وحده خويا الفاطمي، سير الله يسر، سير. ابو سعيد الفاطمي في الليل الخوت باش يمشي بحال الجو بارد، البين تمشي مرتاحة، الله يسر. تحية للناس فاس.